السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آج میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کے لیے ایک خاص دم لایا ہوں، اور وہ دم ہے بیماریوں سے نجات کا، بیماریوں سے بچاؤ کا۔ میرے بھائیوں، کئی حدیثوں کی مفہوم ہے اور کئی حدیثوں سے ثابت ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو بیماریوں سے بچانا چاہتے ہو تو یہ دعا پڑھیے یا سنیے۔ میرے بھائیوں، یہاں تک کہ کینسر کے مریض بھی ان دعاؤں سے اللہ رب العزت کے فضل سے شفا یاب ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، قرآن شریف خود ایک حکمت اور حکیم ہے، مگر افسوس کہ ہم ان سے بہت دور ہیں۔ میرے بھائیوں، قرآن خود کہتا ہے کہ میری طرف آ جاؤ، مجھ میں ہی شفا ہے، مجھ میں ہی رحمت ہے، مجھ میں ہی شفاعت ہے، مجھ میں ہی برکت ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ لوگوں کے لیے بہت محنت کرتا ہوں، وہ بھی صدق دل سے، کیونکہ ایک وظیفہ اور ایک دم کو آپ بھائیوں اور بہنوں کے سامنے حاضر کرنے کے لیے مجھے کئی کتب اور احادیث دیکھنا پڑتا ہے، پھر جو مجرب اور مؤثر اور میں نے خود اپنے مریضوں پر استعمال کیا ہوتا ہے اور جس کے رزلٹ اچھے ہوتے ہیں، تب ہی میں اس کو آپ بھائیوں اور بہنوں کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ تو یہ جو دم میں آپ کے سب کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ دم خاص بیماریوں سے بچنے کے لیے، آفتی بیماریوں، موسمی بیماریوں یا کئی قسم کے بیماری ہو، درد ہو، بدن درد، سر درد، آنکھوں کا درد، چاہے وہ کتنا ہی خطرناک کیوں نہ ہو، لیکن جب آپ اس دم مبارک کو سنو گے تو انشاءاللہ تعالی آپ ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ یہ دم آپ کی بچاؤ کرتا ہے ہر قسم کی بیماریوں سے، اور ہاں، اس میں نظر بد، حسد اور جادو بھی شامل ہے، یعنی ان سے بھی آپ محفوظ رہیں گے۔ آپ سب بھائیوں اور بہنوں نے اس دم کو دن میں ایک بار یا 2 بار ضرور سننا ہے۔ آخر میں سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ میری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، تاکہ میرے بھی حوصلہ افزائی ہوتا رہے اور آپ کو بھی میرا ہر نیا آنے والے ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله، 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله۔ اللهم صل على محمد وعلى
آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بصري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. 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 أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. الله
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في
سمعي اللهم عافني في بصري. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا مسلم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في
سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما